أهلا بكم مجددا. في هذا الدرس سوف نقوم بالشرح عن مفهوم جديد في Object Oriented Programming اللي هي Nested Class، يعني كلاس بداخل كلاس. قمت بإنشاء بروجي جديد Nested Class وإنشأت ERB كلاس وبروجرام برينسيبال تاعنا كالعادة كما تعلمنا. دونك هنا في الكلاس ERB باغي نقوم بوضع النوتر كلاس داخل هذه الكلاس ERB، يعني nested class، يعني كلاس بداخل كلاس. ايماجينوا معايا درك نتوما عندنا ERB اللي هو يعني لوجيسيال دو جيستيون دونتربريز. هذا هو لوجيسيال، وفي لوجيسيال هذا واش هو عنده خاصيتين ولا عنده دو فيلز اللي هما البابليك لي البابليك string type باغ اكزومبل، وعنده البابليك string modules. فوالا. دونك هذا ال ERB قلنا عنده لي تيب، سواء يكون SAP، سواء يكون مايكروسوفت داينامكس اكس، سواء يكون اوراكل. دونك وكل واحد فيهم سواء SAP باغ اكزومبل عنده دي موديول لازمنا ندرسوهم. من بين لي موديل اللي ندرسوهم CRM، يعني لا جيستيون دي كليون. دونك حنا هنايا هذا ال ERB شكون متخصصين فيه؟ متخصصين فيه لي زيتيديو باش يدرسوه. دونك من اجل هذا نقوم بانشاء كلاس نسميوها باغ اكزومبل student، يعني طالب، وهذه الكلاس طالب كلاس اسمها طالب. الطالب هذا باش يتميز البابليك string name، يعني الاسم تاع ليتيديون اللي قاعد يقرا في تيب معين باغ اكزومبل SAP، وفي موديل معين من الSAP اللي هو CRM باغ اكزومبل. دونك ان سامبل نيستد كلاس فيها غير جوست واش فيها كلاس، فيها غير جوست ان اتريبيوت وبيان ان فيلز، ما فيهاش دي ميثود. وبيان نقدروا نقولوا باغ اكزومبل فيها ميثود public string get name. فوالا، ميثود اللي ترجع لنا النايم، وبيان سور حتعمل return النايم. فوالا، حترجع لنا النايم هذا، يعني النايم وترجع لنا النايم نورمال. ان سامبل كلاس فيها اتريبيوت وفيها ميثود get النايم. فوالا. وبيان سور هذه ال ERB كيم ان كلاس عادية جدا كما نعرفوها، كذلك ترجع واش ترجع هنايا في الاخير نقولوا لي ميثود تاع لا ميثود تاع الكلاس ERB تاعنا هي get info جينيرال. فوالا، الget info هذه ترجع لنا التايب، يعني return type class modules. بيان سور كلاس ندير هنا اسباس بيان باش نقولوا صوت لا لين ابري كونكاتيناسيون ابري يعطينا تايب. عادي جدا، درنا الروتور تاع الجيت انفورماسيون اللي هي واش هو الجيت انفورماسيون اللي هي موديولز سي. فوالا، هي التايب والموديولز. هذه هي واش ترجع لنا الجيت انفو، هذه ترجع لنا التايب والموديولز. وفي الكلاس داخليه داخل كلاس ERB كاينه ستودنت اللي هي عندها النيم وترجع لنا النيم. دونك كيفاش نلحقوا للكلاس نيستد اللي هي داخل كلاس ERB، كيفاش نلحقوا للكلاس ERB؟ الكلاس ERB ما فيها حتى مشكل، يعني كيما الدروس السابقه اللي تعلمنا بالانستانس تاع الكلاس دوت، وتلحق لي بروبريتيز اللي هي الموديل والتايب كما راكم تشوفون هنا الموديل والتايب فيها حتى مشكل. دونك نقولوا تايب هي واش هي الساب، يعني SAP ERB، كذلك my ERB dot modules. دونك my ERB dot modules باغ اكزومبل واش من الموديولز حابين نقراو CRM، يعني الموديل تاع CRM في الSAP.
دونك هادو لي موديل درنا لهم انيسياليزاسيون هنايا. دونك واش هي؟ دونك نديرو الجيت انفو، نعيطو لا فونكسيون جيت انفو اللي طافيشي لنا هادو لي زانفورماسيون، يعني حتى لحد الساعه ولا شيء جديد، يعني هادو كلهم دروس. يعني هاي لي جيت بون جيت تايب جيت انفو، هاي ليك باسكو راهي بابلك، درناها بابلك ولا لحقنا لها هذه بابلك. دونك هنا جوست نديرو ان كونسول دوت رايت لما لهذه المعلومات. دونك كونسول دوت رايت لهذه المعلومات. درك لكم باغ اكزومبل نجيو جوست نتستيو اكزيكيت ليليمون، يعني ما كاين حتى مشكل، يعني او ار بي ساب او ار بي ساب او ار بي جيت انفو تايب فوالا. هنا غلطنا درنا تايب نورمالمون تايب موديلز باسكو عطينا تايب ابري درنا موديلز. فوالا نعاودو نيكزيكيتي البروغرام تاعنا، يعطينا تايب من بعد الموديلز. تايب هو الساب والموديلز هو السي ار ام. دونك حاجه عاديه جدا. دونك المشكل السؤال المطروح هو كيفاش نلحقوا لي بروبريتيز ولي فونكسيون تاع الكلاس ستودنت اللي هي النيستد كلاس اللي تواجد داخل الكلاس او ار بي. دونك لو كان نجيو نكريو ان انستانس تاع ستودنت، يعني نسيو هنا نكريو ماي ستودنت دوت نيو. اصلا هنا ما يعطيكش واش ما يعطيكش اصلا ستودنت غير معرفه. شوف يعني وهنا ما يمدهالكش ستودنت اصلا روج. علاش روج؟ ما نقدرش نكريو منها انستانس لانها نيستد، لانها امبريكي داخل كلاس واحده اخرى. دونك باش تلحق لها لازمك او ار بي، تخش بالاو ار بي دوت ستودنت. ما تقدرش ديريكتومون تكري منها انستانس دو كلاس ديريكت، لازمك حتى او ار بي دوت ستودنت. يعني لازمك تجي هنا واش دير او ار بي، يعني هذا الاو ار بي الكلاس الرئيسيه هذه ابري بوان وتبوانتي على ستودنت. دونك هنا ولات معرفه نفس الشيء هنا او ار بي دوت ستودنت. هنا ولات معرفه داك الماي ستودنت تاعنا. كنجيو نينيسياليزيو نلقاو النيم تاعنا اللي هو هذا، ونلقاو الجيت نيم اوسي. النيم نفرضو باغ اكزومبل افيك ابري الجيت نيم، يعني نفس الشيء. يعني تقدر هنا تجي ماي ستودنت جيت نيم، يعني جيت نيم ليلك، يعني ترجع لك النيم. هذه هي يعني النيم بعد ابري ترجع لك النيم. بيان سور نضعها في الكونسول بهذا الشكل. نغلقو القوس تاعنا. دونك فوالا انيسياليزينا النيم في الكلاس نيستد. هذه هي النيستد، هذه هنايا نيستد كلاس فوالا كما راكم تشوفوا هنايا. دونك هذه هي النيستد كلاس. كيفاش نعملوا لها؟ هذا هو الهدف يعني. والحاجه المهمه ثانيه اللي لازمنا نتعلموها هي انه كيفاش نلحقوا لهذه لي بروبريتيز ولي ميثود تاع النيستد كلاس، كتعرفها داخل الكلاس. دونك بهذا الشكل لازمك تكتب او ار بي دوت ستودنت، يعني الكلاس برينسيبال دوت الكلاس نيستد، وتعطي الانستانس دو كلاس تاعك. ماشي كيما ديريكتومون موالفين نديرو الكلاس برينسيبال ابري الاسم تاع الانستانس. نو سيت فوسي الفو تسيتي يعني الكلاس برينسيبال دوت الكلاس امبريكي اللي هي ستودنت. فوالا انيسياليزينا وعملنا واسمو عملنا الجيت للنيم. راح ترجع لنا اخاك اي is reset by example. راهو مهتم ب ابري يعمل صوت على لين. نجيو هنا نديرو كونسول سلاش بهذا الشكل. هذه التكنيك هذه سلاش يعني اهبط سطر سجل ونعملو اكزيكيسيون. كليك دروات اكزيكيت ليليمون.
اكسترنال كونسول دوت رايت، يعني هنا خصنا فريزة منقوطة اكزيكيت ليليمون. فوالا كما راكم تشوفوا درك البرنامج تاعنا السليم 100%. هنا كما راكم تشوفوا اغاك از انتريسيد باي ساب او ار بي سي ار ام. فوالا هذه هي يعني افيشنا هذه الاولانيه انتريسيد. جا الكومبيلاتور يعني البروغرام تيزيكتا ستيب باي ستيب، يعني جا هنا انيسياليزا هذا الساب او ار بي سي ار ام. ابري جا هنا الانستونس دو كلاس النيم اعطاها هذه القيمه، ومن بعد النيم كيعطى هذه القيمه بيان سور هي هنا النيم كيعطى هذه القيمه تولي تحمل اغاك اي انتريست باي. بعد قالت النيم ترجع لك النيم، هاي رجعت لك النيم وطافيشها لك هنا في الكونسول. هنا راك تشوف ابري وين راح. بيان سور جا الجيت انفو. الجيت انفو اول حاجه هو حمل تايب الموديل هنا، حملهم بالقيم تاعهم، ومن بعد جا هنايا وش هو اعمل ابل هذه الجيت انفو اللي هي هذه اخر حاجه وانهى البروغرام. دونك هذه هي الفائده. يعني كما راكم تشوفوا هنا الفائده من النيستد فور هي انه كي تعود عندك كلاس باغ اكزومبل كيما الاو ار بي هذه عندها تيب موديولز تاعها والجيت. دونك لي فونكسيون تاعها هي من المستحسن تخليهم في لا فونكسيون برينسيبال او ار بي. جا ان كلاس كي سابيل ستودنت انتريسي باغ اكزومبل الاو ار بي. الستودنت كي راهم انتريسي بالاو ار بي ما يلزمش تخلط يعني النايم لاتريبيوت ولا الفيلس هذا تاع النايم تخلطه مع كيفاش نقولوا طلع هنا مع هذو اللي فيلس تاع الكلاس برينسيبال، باسكو هذو تاع حاجه اللي هما الاو ار بي تاع شيء اسمه او ار بي، وهذا الفيلس تاع شيء اسمه ستودنت. زيد يجي باغ اكزومبل الماناجر راهو مانتيريسي باغ اكزومبل ولا كلكان كي شيف دو بروجي باغ اكزومبل مانتيريسي بالاو ار بي. كي هو مونتيريسي بالاو ار بي النيم تاعو كونت تسيب تكري لو كلاس ماناجر ولا شيف دو بروجي ان كلاس وتعطيه الفيلز تاعو وحده وتعطيه لي فونكسيون اللي تطبقهم على هذاك الماناجر وحده واش باغي يدير. فوالا هذا المهمه يعني نيست كلاس داخل كلاس لا اكثر ولا اقل سي لورغانيزاسيون. وهذا هو المفهوم والبينيفيت تاع لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، يعني جات باش تعمل ان اورغانيزاسيون صافي دير. تشوفوا هنايا كلاس او ار بي وحدها، هنا كلاس نيست داخل كلاس واحده اخرى، عملنا الصفات والوظائف تاع الستودنت كوم كلاس وحدها، تاع الماناجر وحدها. دونك سيتي لورغانيزاسيون لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي يعني الفائده منها. وهذه هي الفائده كذلك من نيستد فور كيفاش نستدعيو كلاس كي تعود داخل كلاس اخرى. دونك نتلاقاو في دروس اخرى بتفاصيل اكثر.